البنات انا غادي نصاوب معكم لا كاناش وشوكولا الصراحه. وقع لي مشكل انني صورت الفيديو ديال لي ماكارون مع الوصفه ديال لا كاناش من الاول، ولكن ما عرفتش اش وقع في التليفون. لقيت عندي غير نص ديال الفيديو، النص الاخر ما كاينش. ما عرفتش واش كان التليفون ما كيصورش وما رديتش البال. فالمهم ان شاء الله نعوضها لكم في مره اخرى. بالنسبه لاكاناش قلت غادي نشاركها معكم كوميم واخا داز النص الاول، ولكن ماشي شي حاجه اللي صعيبه. عندي 150 غرام ديال الشوكولاط الاسود الممتاز، 150 غرام ديال القشطه السائله، وورقه جيلاتين من وزن 2 غرام. اول حاجه كنديرها كناخذ ديك الورقه الجيلاتين كنديرها في وسط الماء بارد، كنديرها في زليفه ونكب عليها الماء بارد. من بعد كناخذ هذاك الشوكولاط 150 غرام، كنحاول نقطعو هكا بالموس، نديرو نفرتتو ما امكن باش ما يبقاوش مرصويات كبار. من بعد كناخذ هذيك القشده السائله كنقسمها على جوج، النص كنسخنو حتى كيقرب يغلى، والنص كنحتفظ به بارد. فاش كتغلى يغلى هذاك النص الاول ديال الكريمه السائله، كناخذو كنزيد عليه هذيك الورقه الجيلاتين اللي كنكون رقدتها في الماء، كنعصرها مزيان ونزيدها عليه، كنحرك حتى كتذوب. كناخذ هذيك القشده السائله مع ورقه الجيلاتين اللي سخونين، كنفرغهم على الشوكولاط، كنحرك مزيان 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 حتى حتى كيذوب الشوكولاط. صافي كناخذ هذاك النص المتبقي اللي بقى عندنا ديال الكريمه السائله اللي خليناه بارد، كنزيدو على الخليط الاول اللي درت. صافي كنخلطها مزيان حتى كيتجانسوا المكونات مع بعض كاملين. فكناخذ فيلم ليمونتير وكنغطيها او كونتاكت هكا نيشان فوق من يعني فوق من سطح الخليط، كنغطيها مزيان باش ما تكون لناش هذيك القشره. صافي كنحتفظ بها في الثلاجه على الاقل لمده ديال ساعتين. انا هنا خليتها تبات الليله كامله. صافي دابا من بعد غادي ناخذها، غادي نفرغها في اناء وغادي نطلعها بالخلاط الكهربائي حتى كترجع لنا بحال اون كريم. المهم خليكم معايا، حنا غادي نصوبها قدامكم. كتشوفوا القوام ديالها كي كيرجع. يعني هاد لاكاناش هادي ممكن نستعملوها في التزيين بزاف د الحاجات، سواء الطورطات، سواء هكا لي كاب كيك، سواء نعمرو بها لي ماكارون. يعني كنستعملوها في بزاف ديال الحوايج، وشي حاجه اللي كتجي سهله ويعني مضمونه. صافي دابا غادي نبدا نخلط. فكما كتشوفوا انا هنا صافي طربتها، فكيجي القوام ديالها يعني زوين بزاف. صافي دابا انا غادي ناخذها نديرها في واحد جايب الحلواني وغادي نزين بها لي ماكارون ديالي. ايوا اللي كنتعرفوا شحال هذه الساعه دابا، راه هذه عندنا 6 ديال الصباح فاش راني خدامه. صافي غادي نحتفظ بها. وهادو هما لي ماكارون اللي قديت كتشوفوا. فدابا غادي ناخذ هكا واحد لاكوك ونضغط
كيكون هذا هو الشكل ديالو. كتشوفوا كتجي تزيين رائعه. كيكونوا بهذا الشكل. وكيف لكم غادي نعاود نعرض لكم هذا الفيديو ديال الوصفه ديال المكرونه ان شاء الله. غادي نعاود نصاوبهم ونصورهم لكم بالتفصيل. فانا غادي نفطر معكم ونتلاقاو من بعد. وهذا هو كيكون الشكل ديال لي ماكارون ديالي اللي صايبت. فوالا وخليكم معايا باش نكملوا باقي التحضيرات ان شاء الله. ودابا البنات كما كتشوفوا معايا فغادي ندوز انني نوجد معكم الكريمه باش غادي نعمر الكيك ديالي، و بها نفسها غادي نعمر بها ونزوق بها يعني ندير بها كل شيء. فغادي نحتاجوا بعدا واحد الاشاره لا كريم وهاد لي فوي ديال الخلاط الكهربائي والاناء فاش غادي تصاوبوها خصهم ضروري يدخلوا للكونجيلاتور واحد 10 دقائق باش كيبردوا مزيان، عاد كتبداو تخدموا بهم. فانا هنا عاد خرجتهم من الكونجيلاتور. هاد الكريمه اللي غادي نستعمل فهي الكريمه ديال لا ماسكاربون مع جبنه الماسكاربون اللي هي هادي مع لا كريم ليكيد. لا كريم ليكيد من الاحسن انها تكون المينيموم فيها ديال المواد الدهنيه يكون 30%، هذه اقل حاجه. انا هذه عندي هنا فيها 35، ف 35 كتطلع مزيان، حتى 30 انا موالفه كنخدم بها ما عنديش فيها المشكل. المهم غادي نحتاجو كما كتشوفوا انا راني حاطه في جنبي كاع الحاجات اللي غادي نحتاج باش ما نبقاش كل ساعه نبدا نمشي نجيب حاجه. فهنايا عندي 500 غرام ديال الماسكاربون. غادي ندير معاها 700 غرام ديال الكريمه السائله. غادي نعبرها زيدت شويه ماشي مشكل. المهم 700 غرام غادي نزيد معاها 500 غرام ديال الماسكاربون. كل علبه فيها 250 غرام. انا هنا غادي نسمها بالفاني. غادي ندير معاها 2 ساشيات ديال الفاني، ومن بعد فاش غادي نطربها فاش غادي نبدا نزيد معاها سكر كلاصي او سكر سقي على حسب الذوق. زعما كاين اللي كيبغيها حلوه، كاين اللي كيبغيها تكون موين. صافي دابا ان شاء الله غادي نبدا. هنايا السكر كلاصي غادي نحطو حدايا باش نبدا نزيد منه. فوالا ونبداو بسم الله.
فالبنات كما كتشوفوا هذا كيكون القوام ديالها، كتجي متماسكه هانتوما كي كتشوفوا. فبالنسبه للبنات يعني اللي كاينين هكا في المغرب الا ما عندهمش الماسكاربون، واخا دابا راه كنظن يعني متواجد في الاسواق، ولكن بالنسبه اللي ما متوفرش عندهم ممكن انهم يكتفيوا فقط بهذيك لا كريم ديال هلاله، واقيلا هي اللي كاينه مزيانه في المغرب كتطلع مزيان. صافي دابا غادي ندوز ان شاء الله باش غادي نقادو الكيك. وهنا فقط قبل ما ندوزو لتزيين الكيك، فاولا غادي نصاوبوا واحد لا غاناش بالشوكولا بلون اللي هي باش غادي نديرو هذوك الخويطات اولا الدميعات اللي غادي يجيو نازلين من الجنب ديال الكيك. فلهذا كنحتاجو نفس الكميه ديال الشوكولات، نفس الكميه ديال القشده السائله. هنايا انا عندي 120 غرام ديال الشوكولات الابيض اللي يكون من النوع الممتاز، وهنايا عندي 120 غرام ديال القشده السائله. غادي ناخذ هذه القشده وغادي نسخنها مزيان حتى تقرب تغلى، وغادي نجي نخويها على هذا الشوكولات ونحركهم مزيان ونخليهم يعني يدفاو على ما وجدنا الكيك. فهنا كي كتشوفوا معايا الشوكولا عفوا الكريمه ها هي سخنات مزيان. دابا غادي ندوز نخويها على الشوكولات. كي شفتوا راني الشوكولات يعني حاولت انني نفرشتو ما نخليهش صحيح باش يذوب ليا بسرعه. صافي كنحرك بهذه الطريقه. حتى كيذوبوا نتاكدوا ان كاع الطريفات ديال الشوكولات ذابوا، ما يبقاوش عندنا فيه تكتلات. صافي وغادي نحتفظوا به على جنب بيد ما قدينا الكاطو. وهنا غادي ندوزو باش اننا نحضروا الكيكه اولا نعمروها. فاول حاجه هنايا عندي الكيك ديالي اللي كنت قديت معكم، فانا قطعته على 4 ديال الاجزاء كما كتشوفوا. ناخذ واحد السويف باش نحط هانتوما كي كيجي من الداخل. اللي زوين في هذا الكيك وهو اننا ما نحتاجوش نسقيوه، لان اصلا راه ديجا رطب مزيان، فما غاديش نسقيوه. غادي نوري لكم من بعد اشنو غادي ندير ليه. فوالا بعدا دابا غادي نبداو نديرو الكريمه ديالتنا في جيب الحلواني اللي ما غاديش نحتاجو حاليا اننا نديرو له واحد القمع، غادي نخدمو به فقط غير عادي باش يسهل علينا بلاصه فاش نبداو ناخذ لا كريم بلا سباتولون وندهنو. فنديرو جيب الحلواني كيسهل هي بالزربه. صافي دابا هو غادي نحتفظ بها على جنب، والباقي غادي نعاود نرجع نحطو في الثلاجه حتى نعاود نحتاجو. دابا غادي نبداو ان شاء الله اننا نزينو الكيكه. فهنايا انا صاوبت واحد بحال ان كولي ديال لي فروي روج. خديت لي فروي روج جامدين من المحلات التجاريه،
ودرت واحد الكميه في كاسرول، زدت عليها شويه ديال السكر سنيده وخليتها خليتها فوق النار حتى تلقى داك الماء ديالها كامل ويعني عقدات في نفس الوقت، عقدات شويه. صافي من بعد كندوز انني نطحنهم وكندوزهم في الصفايه يكونوا عويناتها صغيو زعني رقاق. صافي وهكا كيكون عندي. هذا غادي نحتاجو باش ندهن به الكيكه هو الاول، عاد نزينها بالكريم. وكذلك غادي ندير من فوق كل طبقه ديال الكريم غادي ندير شويه ديال حبيبات الشوكولاط. نتوما ممكن تستغناو عليهم او لا ديروهم كيما عجبكم. دابا اول حاجه غادي ناخذ واحد المقص. فوالا احسن هكا. بسم الله. غادي نبدا اول حاجه ندير واحد شويه د الكريم هنا باش تثبت ليا القطعه الاولى اللي غادي نحط. فكما كتشوفوا دهنا شويه لهاد الديسك ديال فاش غادي نحطو، دهناه شويه بلا كريم. غادي ناخذوا اول قطعه غادي ناخذوه ديال الوجه اللي كانت في الوجه، هي باش غادي نبداو غادي نضغطوا عليها باش تثبت مزيان، نتاكدوا انها جاينا في الوسط. صافي غادي ناخذوا هذا الكولي غادي ندهنوا به. بهذه الطريقه. صافي دابا غادي ناخذوا الكريمه ونوزعوها على كاع السطح. فكما كتشوفوا كتجي سهله بهذه الطريقه ديال جلد الحلواني. غادي ناخذ واحد صغيره هذه وغادي نسرح بها الوجه. فوالا بهذه الطريقه. وغادي ناخذ حبيبات ديال الشوكولاط وغادي نديرهم من الفوق هكا باش يعطي واحد اللوك خوكون كيجي زوين. انا شي مرات كنستعمل كذلك حتى رقائق اللوز كنحمرهم و كنديرهم هكا لداخل ديال الكيكات. غادي ناخذوا القطعه الثانيه نحاولوا نقادوها مزيان باش ما تجيش عوجه. وكما كتشوفوا هنايا راني كملت الطبقات كاملين. وهنا الا كيبان لكم هنايا عويدات، خديت العويدات ديال الشوا، درت قطعتهم على قياس الطول ديال الكيكه ودرت واحد 3 غرستهم فيها هكا باش يعني تثبت مزيان، ما نخافش انها تمشي تحرك هكا ولا هكا. فهكا كنتاكد مزيان انها ثابته. صافي دابا غادي ندوز نوزع الكريمه على السطح وعلى الجوانب باش نجي نليسيها.
شويه ديال البصل غادي نحاول نحيدو. غادي نستمروا على هذا الشكل حتى نقادوها مزيان كاملها من كاع الاطراف. ومن بعد ما غطيتها كاملها كي كتشوفوا كناخذ هاد لوتي باش الملاسه الا بغينا نقولوا الملاسه غادي ندوزو اننا ندوزوها على الجناب كاملين باش تقاد. وكما كتشوفوا هاني حاولت انني نملسها قدر المستطاع ما امكن. كي كتشوفوا دابا غادي ندوز باش انني نكمل لها بقيات يعني هكا الزينه لا ديكوراسيون. وهنايا من بعد ما كملتها كاملها يعني ملستها من الفوق، فغادي ندوز دابا انني ندير هذوك الخطيطات اولا الدميعات اللي تيجيو هابطين من التحت بلا غاناش اللي جهزت معاكم قبيله. ها هي غادي نبدا بشويه بشويه. بهاد الطريقه كي كتشوفوا، فغادي نستمر عليها كاملها ونعاود نرجع. ومن بعد ما كملت الجوانب كاملين فكتكون على هذا الشكل. دابا غادي ندوز باش نزين السطح من الفوق. فانا خديت قمع درت فيه هاد لادو كي كتشوفوا، وغادي نبدا نزوق السطح. فوالا كتشوفوا ومن بعد غادي ندوزو نزوقو الحواف. ودابا غادي ندوزو للحواف. يعني طريقه بسيطه كنكملوها كاملين. دابا غادي ندوزو نزوقوها من هنا من الفوق. بالنسبه لهذا السطح من هنا هاد البليصه اللي بقات ليا خاويه، فانا غادي ندوز يعني اختاريت انني نزوقها هكا بدي ماكارون باللوان. هاد لي ماكارون ماشي انا اللي صاوبتهم، اللي صاوبت راه هما اللي شاركت معكم، هادو خديتهم واجدين. غادي ندوز المهم غادي ندوز نشوف لها شي يعني شي حطه اللي تجي معاها ونرجع لكم. وكما كتشوفوا فقررت انني نخليها غير هكا يعني سامبل والوينات هكا. ما درتش هاد لي ماكارون اللي هما غوز باش يبقى يعني الوينات ديال الوليدات هكا صفيفار البيج المارون.
صافي. وغادي نخليها هكا على هذا الشكل، يعني سامبل، وفي نفس الوقت كتشوفوا راه جات راقيه وزوينه. فاش نبغي نقدمها فاكيد غادي ندير ليها الشميعات ديال 10 سنين ان شاء الله يا ربي. وصافي هذا كيكون الشكل النهائي ديالها. ودابا البنات غادي ندوز باش انني يا ربي عييت صافي سخفت سمحوا لي المهم على هذا الروينه، حيت راه الوقت دركني ما يمكنليش نجمع ونقاد عاد نعاود نرجع. المهم هانتوما حاضرين معايا في الكواليس من الاول حتى للتالي. دابا غادي حتى هما غادي ندير لهم لا كريم من الفوق، وكذلك شنو غادي ندير لهم، غادي ناخذ هاد اللعيبه هادي باش كيتقبوهم من الوسط. غادي نحيد هاد نحاول نخويها كي كتشوفوا هكا. وهنايا غادي نعمرها بالكونفيتور ديال لي فخوي غوش. وحدين غادي نديرهم بهاد لا كونفيتور، وحدين غادي ندير في الوسط ديالهم هذيك لا غاناش اللي بقات لي ديال الشوكولا بلون اللي شاط عليا من الكيك. كما كتشوفوا غادي نشوف عندي هذا غادي نقلب بها هكا بحال هكا كتمشي. وغادي ناخذ هاد الطريف اللي فيه غادي نعاود نردو بلاصتو، وغادي ندير لا كريم من الفوق. المهم غادي نكملهم كاملين عاد نرجع نقادهم. فهادو كي كتشوفوا عمرتهم بلا كونفيتور، وهادو كيدخلوا هذيك لا غاناش اللي بقات لي غادي نجي ونديرها لداخل بحال هكا ونرد نقطع وغادي نكمل ونرجع. فهنايا كي كتشوفوا كملتهم كاملين. دابا غادي ندوز باش انني نزوقهم. هنايا درت الكريمه باللون الاصفر، وهنايا عندي درت اللون الازرق والبيض. غادي نشوف واش غادي نحتاج ندير البيض ولا لا. وكانوا وحدين زوقتهم بهذيك لا غاناش اللي درت بالشوكولاته السوداء اللي استعملت في لي ماكارون. صافي دابا غادي ندوز نزوقها هكا على شكل وريد. غادي نكملهم هكا وغادي نعاود نرجع معكم. هنايا درت ربعه باللون الاصفر. دابا غادي ندوز ندير اللون الازرق بنفس الطريقه. هذا اللون الازرق ما خلطتوش مزيان، خليتها هكا بحال ما بغي يعني بقى باين فيها شويه بيض شويه زرق. صافي من دابا احسن. المهم غادي نكملهم كاملين ونرجع. وهما كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالهم. انا هنا غادي ناخذ حبيبات هكا ديال لي بيرل صغارين وغادي نزوق بهم. غادي نستعمل نفسهم مع الصفر. وبهذه الطريقه نتوما كتشوفوا يعني دي كاب كيك راقيين وزوينين. وفي نفس الوقت هانتوما شفتوا بلي يعني المكونات ديالهم ماشي شي حاجه كبيره ما عدا لا كريم. فلا كريم دابا يعني كنظن انها متواجده في كاع البلايص، وحتى الثمن ديالها يعني رجع يعني شي حاجه اللي في متناول الجميع. فكنتمنى انهم يعجبوكم، وغادي نشوفوا الشكل النهائي ديال هادشي كامل ان شاء الله. فاش غادي نوجد هكا الطبيله فاسون راه غادي تكونوا معايا.